سلام حبوباتي، اش اخباركم؟ هاني لاباس عليكم؟ ناشطين. نتمنى الفيديو ديال هاد النهار يلقاكم في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا دائما عودتكم على البساطه والتالق. اليوم جيت نقدم لكم واحد الميني بانكيك اللي كيجيو غزالين بزاف خفاف. نوجدوهم بالليل ونقدروا نطيبوهم من بعد 48 ساعه او من بعد 24 ساعه، ما كيوقع ليهم حتى شي حاجه. الا بغيتوا تشوفوا معايا الطريقه تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يجيكم كل جديد. بهكا غادي نكبروا العائله ديالنا ان شاء الله. دونك بقاو معايا حتى الاخير. بالنسبه للمقادير حبيباتي فهما كالتالي. كيف كتشوفوا عندي هنا داكشي خفيف ظريف، ما عندناش المكونات بزاف، ما فيهش القوام بزاف ولا اقتصادي 100%. وكيف قلت لكم كيجي بنين بزاف، كيجي خفيف. نقدروا نديروه في الكوتي، نديروه للوليدات في الصباح، يديو معاه في الكوتي للمدرسه. غزال بزاف. بالنسبه للمقادير فعندي هنا 3 ديال المعالق ديال سكر سنيده، 3 المعالق ديال الزيت النباتي، نقدروا نعوضوهم بالزبده. عندي هنا بيضه واحده، كاس ديال الحليب، كاس ونص ديال الدقيق، عندي هنا نص ساشي ديال الفاني، نص ساشي ديال الخميره، واحد القبصه ديال الملح. فكيف كتشوفوا المقادير كالتالي هما هاد اللي ذكرت معكم دابا نخليهم لكم مكتوبين في لاباغ دونفو ان شاء الله. تقدروا تضافوا المقادير. هاد البانكيك هذا غادي يسهل عليكم حياتكم بزاف. اشنو تقدروا ديروا؟ تقدروا تخلطوه وتخليوه في الثلاجه يبقى صالح لمده 48 ساعه. 48 ساعه. دونك الامهات العاملات هذا زوين الا بغيتو توجدوه في الفطور، الا وليداتكم كيمشيو لا جورني كامله للمدرسه ولا بغيتو غير تنوعوا لهم هكا في الفطور. دونك تصوبوه بالليل وطيبوه لغديه في الصباح، وكل ما ارتاح كل ما كيجي افضل. غادي ندوز معكم انايا الطريقه بما ان المقادير عندي هنايا غير قلال. ياك غادي ناخذ غير هذا ديال البطر. بسم الله. غندير فيه الحليب، كاس ديال الحليب العبار كاس ديال العنبه. غادي ندير فيه السكر 3 ديال المعالق. دونك انا كنعاود معكم المقادير. الزيت اللي ممكن اننا نعوضوه، الزيت اللي قلت لكم ممكن اننا نعوضوه ب3 المعالق ديال الزبده، بيضه كامله، فاني، قبيصه ديال الملح. انا غنطحن هذا الخليط هذا. دونك باش ما نديرش لكم صداع غادي نطحن هذا الخليط هذا، ومن بعد غادي نضيف فيه داك الكاس ونص ديال الدقيق. غادي نكون زدت ليه داك نص ساشي ديال الخميره. واحد ملاحظه البنات بالنسبه للعبار، فهو دائما كنعبرو غير بكاس ديال العنبه. انا ها هو بيه باش عبرت. نتوما كتشوفوا مازال فيه الدقيق. العبار كنعبر غير بالكاس ديال العنبه. وإلا ضاعفتوا المقادير راكم غديروا 3 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الطحين، وغتعوضوهم بجوج كيسان ديال الحليب، 2 بيضات، 6 المعالق ديال السكر، 6 المعالق الزبده. المهم الزبده او زيت المقادير غتضاعفوهم.
هنا كيف كتشوفوا الخليط فهو ما ثقيل بزاف ما خفيف. الا درتو هذا القياس هذا راه غادي يجيكم بهذه الكثافه هذه. دونك اش غندير انا غادي نخليه كيرتاح واحد 10 دقائق ربع ساعه، عاد من بعد غادي نطيبوه ان شاء الله. كيف قلت لكم صافي غادي نخليه كيرتاح. تقدروا هكا وتخليوه في الثلاجه يبات ليله كامله ونبدا نطيبوه في الصباح. ممكن انكم تخليوه كي قلت لكم 48 ساعه يعني يومين وهو هكا واجد. تخليوه في الثلاجه كل ما كيجي افضل. دونك انا ما عنديش الوقت بزاف، غادي انا ملي كنكون مزروب يعني هكا مزروبه كنطيبو في البلاصه راه كيجي زوين. كنت باغا في الفطور في الصباح ولا شي حاجه كنصاوبو بالليل، الصباح كندوز نطيبو راه ميم با واحد 7 ديال الدقائق كنكون ساليت، ولا كاع 10 دقائق الا كانت الكونتيتي كبيره كنكون ساليت. انا غادي نخليه هنا يرتاح واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه، ومن بعد ان شاء الله غادي نرجع باش غادي نطيبو معكم. وهنا فين عندي لكم لا سيربريز انه ما غاديش نطيبو في ديك المقلاس ديال 7 وجوه كيف ما سموها. عندي لكم واحد لاستيوس اللي واعره بزاف. هنا حبيباتي الخليط ديالنا من بعد ما ارتاح صافي غادي نبدا نطيبو ان شاء الله. بالنسبه للاستيوس اللي غنبارطاجي معكم اليوم هي واحد لاستيوس اللي بهاد القرعه هذه. دونك ما عارفين الثمن ديالها، ومكاينش شي دار ما فيهاش هاد القرعه، مستحيل تلقى شي دار ما فيهاش هاد القرعه هذه، سيرتو في هاد الوقت هذا راها موجوده بارتو. الدراري كاع صغيرين عندهم هاد القرعه. انا خديتها وغسلتها ونشفتها من داك الماء اللي فيها، المهم بريسك نشفتها. بما انها ما عنديش طفل ولا ما عندي طفل لكن ما عنديش هذيك اللي خرجت جديده، ماشي جديده دابا، تكون دابا شي عام ونص ولا انا راه هذه عندي دابا عام ونص. هذه عندي غير هذه، وعندي طفل اللي فيها العلامه حمراء. ما عنديش هذيك اللي فيها 7 الوجوه كما سموها ما عنديش. فقلت علاش انا ندير دي ميني بانكيك الطريقه اللي سهله بزاف، الطريقه اللي عمليه اكثر من القياس. دونك اش غندير؟ بسم الله، غادي ناخذ هاد القريعه وغادي نعمر بها هاد الخليط. فوالا هذيك اللعيبه اللي هبطات راها غير ديال البيض. باش ما نوسخش البلان دو طرافاي صافي. هذه هي القرعه ديالي، هذه هي المقله ديال 7 الوجوه اللي عندي انا في الدار حاليا هي هذه. دونك المقله ديالي راه كتسخن، خاصكم شي مقله كتكون ثقيله وما كتلصقش. هاد كيكون تقال شي شويه بحال الطيفال بحال هذه راه ما كيلصقوش. انا راه ديجا كنت وجدت البانكيك كنت حاطه الوصفه من البدايات ديالي فاش تكون شي شهر 5 هكاك، لكن تمسحت الوصفه فجاه فقلت علاش انا ما نبارطاجيش معكم هذه ونبارطاجي معكم حتى لاستيوس اللي كنستعمل. دونك غادي ندور باش نطيب. الطريقه ديال الطياب سهله، غادي نحطوهم حتى يبداو كيشدوا في راسهم شويه ونقلبوهم. الا قلبناهم هما مازالين خضرين شويه من الفوق راهم كيجيونا منفوخين، كيجيو غزال شهوه منهم. دونك شوفوا معايا الطريقه ديال الطياب، ما غنكثرش عليكم الهضره.
حبيباتي وصلنا لنهايه الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وانا متاكده غتنال الاعجاب ديال وليداتكم بزاف بزاف، لانها وصفه عمليه. خف نزربن داكشي داكشي ديال السرعه. وكيف ما كتشوفوا انا لي بانكيك ديالي درت ليهم غير شوكولات نيوتيلا، تقدروا ديروا اي صوص كتعجبكم ولا صلصه الشوكولات اللي بغيتو، كونفيتور اي حاجه كتفضلوها. دونك نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله ولا شي فيديو جديد. بسلامه عليكم.